سلام سلام البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ شفتوا البنات المقدمة هي المقدمة ديالي. المهم الكبيدات كيف ما كتشوفوا بديت لكم الفيديو من pronto soccorso. المهم انا غير كان مسجله الصوت، دابا راني في الدار، وليت الحمد لله والشكر لله. صورت لكم هاد اللقطات للعبره والموعظه، لان الصحة البنات، الصحة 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 راه هي كل شيء، خصوصا المراة اللي في الغربة، لا حنين لا رحيم. البنات لا حنين لا رحيم، كنقولها وكنسطر عليها وكنعاود نسطر عليها. عرفتوا البنات عمر ما طاح عليا الضيم. اول مرة فجيت ال pronto soccorso، بطبيعة الحال جيت بالليل، جيت مع 9 الليل، وليداتي بوحدهم في الدار، راجلي قلت لي غير حطني وسير ما تبقاش معايا لان الدراري ناعسين ما يمكنش يبقاو بوحدهم. بقيت بوحدي البنات وكنشوف الناس اللي قدامي، تا هما واحد المراة كبيرة مسكينه قدامي مريضه كترد بوحدها، ما حداها لا ولدها لا راجلها لا حتى شي حاجة. اش غادي نقول لكم البنات، ما كاينش بحال الام. الام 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 هي اللي كتحن فيك، ما كاينش شي واحد اللي غيحن فيك من غيرها. المهم البنات خاصكم جالسة هنايا، عرفتوا جاتني واحد التبوريشه معلقه ليا السيروم، وخاصني نبقى جالسة حتى نكمل البنات السيروم. جاني واحد البرد، بغيت شي واحد اللي يغطيني ما لقيتش، وطاح لي واحد الضيم. بقيت كنقول الله يعطيني صحيحتي حتى نقدر نكبر وليداتي وهذا، لان كما قلت لكم الصحة هي كل شيء وكل شيء وكل شيء. وفاش جلست هنايا في السبيطار بقيت كنفكر ونفكر ونفكر وراجعت افكاري وبزاف وبزاف وبزاف. حنايا البنات كنبقاو مضغوطين، وبحال دابا ها هو الروينه، كنشوف الروينه ما كاينش اللي غادي يهز ليا الروينه، ما كاينش اللي غادي هذا. بحال دابا هاد l'aérosol ديال ولدي غيبقى تما، عرفتي شحال هو محطوط تما، راه علين 3 السيمانات ومحطوط تم، ما كاينش اللي غيهزو هاد الدواء، ما كاينش اللي غادي يحيدو الغبرة الحالة. يعني بالزمني انا خاصني نوض، ولكن ما غاديش نوض، ما نعطيش لراسي شي حاجة اللي فوق الطاقة ديالي. صافي قررت بانني الحاجة قادرة نديرها غنديرها، ما قادراش ما نديرهاش، لان صحتي هي كل شيء. المهم البنات كما كتشوفوا بشوية عليا، واللي بغى يربح العام طويل كيف ما كنقولوا. شوفوا البنات، الصحة ثم الصحة ثم الصحة البنات، كنركز لكم عليها. كانوا عندي بزاف باغا ندير لكم فيديوهات بزاف وهذا. ها ما دابا الكتوبه هادو ديال Avon، بغيت نوريكم البنات اللي بغات شي حاجة من Avon نرسلها ليها، اللي بغات تقيد معايا Avon نقيدها. ولكن الله سبحانه وتعالى، انا باغا وانتي باغا والاخر باغي، ولكن الله هو اللي كيكتب اي حاجة. ولهذا الواحد دائما يقول ان شاء الله ان شاء الله. كنت صحة سلامه البنات، حتى جاني قلبي بدا كيضرني وما بقيتش قادرة نتنفس، ويدي اليسريه صافي بحال تشلت لي، ما بقيتش قادرة نهزها. صافي مشيت ل pronto soccorso، وكيف ما قلت لكم داروا لي التحاليل وداروا لي هذاك التخطيط ديال القلب، وداروا لي سميتو هزوا لي ال tension وكل شيء، ولكن قالوا لي كل شيء a posto، مناش الله اعلم. ايوا الحمد لله بعدا وليت شوية، ملي داروا لي داك السيروم وخرجوا لي واحد الدواء حتى هو وليت كنشربو والحمد لله. المهم البنات اول حاجة كنديرها دابا هي كنقاد هاد البيت هذا، لان هاد البيت هذا ما خرجتش منه ملي كنت مريضه، وكما كتشوفوا كنت مريضه وبدلت les zones رغم ذلك. كما كتشوفوا الالوان مشقلبه، ها ال rose ها الزرق وهذا، لانني غير صيفطت غير بنتي قلت لها بنتي جيبي لي les zones، هذاك الشيء اللي جابته ليا درته وبزز. ودابا قلت بما انه وليت شوية وبخير وهذا نبدل les zones. ونيت البنات نمسح شوية الغبرة ون désinfecter شوية باش الحالة النفسية حتى هي شوية تقاد. المهم البنات كيف ما كتشوفوا هاد copripiumino هذا واخداه من SHEIN، راه كنت شاركته معكم اول مرة غادا نديرو الحقيقة. فن فن فن، ما كنتش متوقعه بانه غادي يبان غيكون زوين. انا دائما كنخلي شي حاجة البنات جديدة، بحال دابا les ors ولا اي حاجة جديدة. بحال دابا هنا نط من المرضى، اول حاجة درتها اللي فيا ما مهنيني كيف ما كنقولوا. اول حاجة درتها درت هذا جديد باش حتى النفسية ديالي تبدل. كما كتشوفوا البنات كيحمق، عرفتي في الكحل وداخل فيه هاد design بحال هكا. هذا البنات راه بالخيط، راه مطروز بالخيط، شي حاجة ال qualité زوينة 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 بزاف. وغادا ندير معاهم البنات ديك المانطه اللي كنت شاركت معاكم، ودوك المسندات اللي كنت خديتهم من بيبكو، راه كنت شاركتهم معاكم في المشتريات. شفتوا البنات، هما المسندات خديتهم بحال هكا باش راكم دابا عارفين l'inverno باش يجي هداك الشيء ديال البرد، بقى دابا ماشي الصيف. خديت هاد ال coloré في اللون ديال دوك الوريدات باش يجيو زعما assortiti زعما. المهم البنات قولوا لي الراي ديالكم، واش جاو زوينين ولا لا. المهم غندير غير جوج مسندات صافي، لان كيفاش كتقوي بزاف المساند وهذا ما كيجيش زوين باش يبان هذوك الوريدات اللي كاينين في ال copripiumino. المهم البنات راني قاديت هذا، ما نوريكمش الشكل النهائي حتى نكمل هذا. المهم الغبرة راني مسحت الغبرة، وغادا ناخذ البنات هاد سويفر هادي البنات راها واعرة واعرة، كنصحكم بها 100%. البنات اللي قدامين معايا راهم عارفينها، وبما انه دخلوا معايا بنات جدادات قلت ضروري ما نشاركها معاكم. المهم البنات كما كتشوفوا كنشري هاد الزيوفه هادو او المشيورات وهذا كنديرهم فيها زوينين. هادو بحال العيار كي بحال المغناطيس، الغبرة كلها كتلصق في هذاك المشيورات وكيبقاو لاصقين تما. ومن بعد البنات المهم هذيك ديال السويفر غادي نديرها تحت الناموسيه، كتجبد ليا كاع الخمله والزغب وداكشي كلشي الغبرة. وعاد باش غادي ندوز ب l'aspirateur، وعاد باش غادي ندوز بهادي اللي حتى هي عملية وعملية بزاف، فيها دايرة فيها ال produit ديال الباركي وكنرش وكندوز، عملية بزاف. المهم البنات بالنسبة l'aspirateur اللي عندي هي الفوليتو. الفوليتو شحال من خطره سولتوني عليه، قلتوا لي نوال عرفتي ما قادرش نهضر، ملي طولت الهضرة جاتني السخفه. سولتوني عليها البنات، قلتوا لي نوال الفوليتو كي دايروا. هذا الفوليتو البنات راه زوين وزوين بزاف، ال qualité ديالو زوينة، راه عندي دابا عليه 5 سنين وعندي عمرو ما خسر ليا الحمد لله، كي aspirer مزيان. عندي جميع ال accessori ديالو، عندي باش كنصبن الزرابي، عندي باش كنجفف. المهم شي مرة غادي ندير لكم فيديو خاص به غير بوحدو. غير هو البنات انا خاصني ضروري نشري aspirateur senza filo، ما يكونش فيها الخيط باش نبقى نستعملها للدروج، لان هذا فيه الخيط كنتعذب شوية باش كن aspirer برا، وهذا في الدروج كنتعذب. دابا غادي نشري aspirateur بلا خيط باش ن user ها غير للدروج، وهذا ان شاء الله فاش ناخذها غنشاركها معاكم. المهم البنات اول حاجة غادي نديرها دابا هي غادي كما قلت لكم غادي نحيد الغبرة تحت الناموسيه و نوريكم البنات. كما كتشوفوا البنات صافي راني حيدت، راه غير قطعت الفيديو، راني حيدت الغبرة كلها اللي تحت الناموسيه. شوفوا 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 البنات الغبرة كيفاش كتلصق هنايا، عرفتوا البنات راه بحال العيار. شوفوا شوفوا انا غنوريكم، غنجبدها لكم. انا راه ما كنديرش البنات اللي قالت لي يديا. شوفوا هذيك الغبرة كلها لصقات هنايا وكتجمع بحال الخمله، وما كان ماشي بحال الشطابه. الشطابه فاش كتشطبي كتبقى الغبابر طالعه، الغبابر والحساسيه وهذا. اما هاد السويفر هادي زوين، ها نتوما شوفوا هذيك الغبرة كلها غادا تجمع تاني، كتلصق بحال العيار، كتلصق في هاد الشطيطيبه هادي. هادي البنات كنصحكم بها، راه الاسم ديالها سويفر، كنستعملها حتى الحمام مع الجليج كيطيح كيمشطوا شعرهم والزغب وهذاك الشيء، كتجمع الزغب وكتجمع الخمله وكتجمع كل شيء. المهم الكبيدات راني دوزت l'aspirateur، دابا غندوز غير على الباركي بهذا ال produit هذا ديال الباركي وصافي. عملية هذه حتى هي عملية كتنفعني بزاف بزاف بزاف. هادو البنات غير خذوهم راه غادي يهنيوكم بزاف ديال الشقة في الدار. وعندي البنات حتى ديك السويفه اللي كنمسح بها هنايا هذوك الكالدايا ديال السخونيه، راكم عارفين مع فيها دوك الجناب، وهذا الغبرة كلها كتبقى في الجناب. شي مرة البنات في شي فيديو غادي نشاركها معكم، حتى هي زوينة كتدخل في الجناب وكتحيد الغبابر كاملة. كما قلت لكم هادشي ديال التنظيم الواحد ياخذو بعينيه مغمضين، واخا تخسري فيه الفلوس راه كينفع. كما كتشوفوا البنات هذا هو الشكل النهائي ديال البيت النعاس. شوفوا البنات كيفاش تغير 24 درجه. ال couvre-lit هذه المانطه اللي كنت شاركت معاكم، درتها بحال هكا ودرت هذوك المسيندات. المهم البنات قولي الراي ديالكم، انا عجبني درت هذا البلاطو بحال هكا في الكحال والشميعه وهذا باش تعطي واحد المنظر زعما. صافي البنات. وهاد الزريبيات البنات طلعوا لي في راسي، كنت واخداهم من ايكيا هاد الزريبيات مع فيهم دوك الزواق ما بقاوش عاجبيني كما شفتوا، ما بقاوش عاجبيني. ملي كان غادي نبدل الزرابي بغيت ناخذ شي زربيه في الباج لون واحد ما يكونش في هذوك الزواق بحال هكاك. المهم ان شاء الله من بعد بشوية بشوية، راه الموت اللي كتجيب خطره كيف ما كنقولوا. المهم البنات كنتمنى يكون عجبكم الفيديو. ما قدرتش البنات نكمل لان جاتني السخفه، حسيت ثاني بالتنفس، ضيق التنفس. المهم غنكمل الجميع اللي نحيد داكشي صافي وغنجلس نرتاح هي مع راسي، ما غادي ندير حتى شي حاجة، صحتي هي الاولى. البنات اللايكات، وشكرا على الدعاء ديالكم، شكرا على اي وحده سولت فيا، الله يجازيكم الف الف خير، والله يعطيكم الصحيحة ديالكم، والله يشافي اي واحد مريض، الله يشافيه ويعافيه يا ربي يا ربي. احبكم في الله.